سالو البنات، نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير، اموركم مزيانه والحمد لله. الكونفينمون تحيد اوغوزمون. اليوم جيت نوريكم كيفاش كندير الشمع اللي كنديروه ديكور البنات، اللي كتقدروا هو نورمالمون كيتباع فريمون غالي، مي انا غنوريكم طريقتي فاش كنصوبو باي كسوسوا باي قرانيه بسمياتكم. تقدروا تامبريميو دي فوتو تصوبوهم فيهم. دونك البنات طريقه سهله فريمون. كنشد المهم انا فين كندير في هاد الليمون. هادو كيسان شريتهم من عند صحاب 100 ريال اللي كيبيعوا كلشي ب 100 ريال. ها هما بحال هكا 3 ب 100 ريال البنات باش خديتهم هكا. كيكونوا نيت القلب ديالهم ديال الشميع. دونك ما غنتمحل معاهم ما والو، ديجا انا مصوبه فيهم. اون فوا كديروا الشمعه ملي كتكرم كتحيد فاسيلمون، ما كتوحلوش معاها، زعما ما كتحتاجوش ديروا دهنوها بفازلين ولا على الزيت، لا انا بعدا هادو ما كيعجبونيش دغيا. دونك شنو غنحتاجو؟ قلنا هاد الكيسان وشمع، اي شمع عندكم، اي المهم اي نوع ديال الشمع. انا لقيت هادو. دونك البنات قلنا انا كنحتاج غير هاد الشمع، نتوما اتيليزيو اي شمع. تقريبا كنحتاج جوج من هادو، ياك ما غاديش بزاف، وقيلا 260 الباكيه فيها 3 راه كبيبرين. المهم بعدا كيديروا لي هاد الكاس، كيعمروا لي هاد الكاس. كنشد كنحيد منهم هذاك الخيط ديالهم اللي هو هذا البنات. كندوبهم في سميتو في الطيفال. هي هذه كنحتاجو طيفال اللي كتكونوا كتخليوها غير تدوى بالشماع ولا السيراميك ولا كسوسوا نتوما اللي كتخدموا بها. المهم الاعمال اليدويه اللي كتخدموا فيها هادشي، حيت ما يمكنش نطيبوا فيها. وشنو كنحتاجو اخر البنات؟ لي بونيز كنحتاجوهم بحال هكا باش نديروا الخيط على هاد البونيز. كيتقل لينا في الشمعه، حيت الا ما درناهاش هاد الطريقه الخيط كيبقى يطلع، وحنا ما بغيناش الخيط يطلع، بغينا الخيط يبقى واقف حتى لتحت، فهمتوا؟ دونك كندير هاد البونيز صافي. وعاد من بعد غنوريكم غندير انا بالسميات، غنامبريمي واحد السميه ديالي وغنلصقها في هذاك الشمع. هادشي كتاتيليزيهم كما قلت لكم ايات قرانيه، اي حاجه الخطوبه اي حاجه. دونك البنات بقاو معايا باش ما نطولش عليكم. ها نتوما البنات انا ما كنقطعهم حتى حاجه، ما نبقاش نبرد معاهم راسي، كنشدهم كلهم هكا كندوبهم. غنبدا ندوب 3 ب3 باش نجيب العبار قد في الكيسان ب3، فهمتي؟ يعني بحال غنحتاج هنا 6 شمعات. هانتوما البنات راه كاليتي زوينه، راه ماشي خايبه، بيضين مزيان فيهم هذاك البيض وكلشي، ما كيجيوش الصفرين ملي كندوبهم، كيعطيو بيض زوينه. دونك ندوب ونرجع معكم باش ما تطولش. دونك البنات صافي، ها هو فريمون راه داب كيولي على هذا الشكل، ياك شفتوا الخيوطه كيوليو معزولين. كتحاولوا تشدوهم حتى هما تحيدوهم مسرحين، ياك. غناخذوا اللي قلت لكم غنحتاجو هاد الخيط ديال الشمع اللي ديجا كنا مذوبين الشمعه وبقى لينا بحال هكا، اللي كاين وسط الشمعه كيبقى هكا، ملي كيكام كيولي مسطح داكا. دونك شديت فيه بونيز، دخلته فيه بحال هكا، دورتو، حاولت ندخل وسط هذاك الخيط ديال سميتو، عاد ابخي دورتو على هذاك البينوز من هذاك الرويس ديالو. صافي بحال هكا غنشدو، غنديرو ليه، نقدروا تنخويو الشمع عاد نديروه، سينو نقدروا نخدموه هكا، نحطوه هكا على جنب، ياك، باش نعبروا شنو هذاك اللي الخيط اللي غيبقى شايط لينا. دونك بحال هكا هانتوما، نتمنى يكون كيبان ليكم. شفتوا كيجي على الارضيه ديال هذاك الكاس.
وغنبداو نخويو. وحضروا البنات راسكم حيت فريمون راه سخون. بسم الله. تخواليه مي سي با غاف، غيتجمع صافي بحال هكا البنات. شفتوا هذاك الخيوطه كنخليوهم على جنب هكا. هانتوما دغيا كيبدا يكرم. شفتوا في سميتو. دونك كنشد هادي، هاي غنشد هادي، غنلويها على ستيلو ولا اي حاجه. هذا راه مبرد البنات. غنشد غنلوي عليها باش تجي، باش حيت حنا بغينا هذيك تجي في الوسط، فهمتوا؟ صافي بحال هكا غنخليوه حتى وكان يكرم. دونك بحال غيبقى ليله كامله البنات. صافي بعد ما كرموا، دونك هذا النهار الثاني ملي كرموا غنديروا ليهم. المهم هما هادو اللي كنا درنا فيهم صافي غيمشيو فاسيلمون كيتحيدوا. هانتوما كيجيو فريمون قادين اي تو. شفتوا كيجيو زوينين هادو صوبتهم فريمون راسي، ما تحتاجوش تشريوهم، كيطلعوا رخاص على الاخرين. البنات الا كانوا ما بغاوش يديمولاو ليكم، الطريقه اللي غديروا هاد الليمون غتديرهم سوا فازلين سوا بزيت الكوك، دهنوهم ولا الزيت العاديه كدهنوهم باش ملي كتجيو ديمولاو كيحيدوا لكم فاسيلمون، ما كتمحنوش معاهم. دونك هنا صاوبتهم دابا 3. غنوريكم الطريقه اللي غادا نستخدم. دونك انا البنات اللي بغيتو باش ما بغيتو بالقران باي حاجه، انا غندير السميه ديالي ياك. وكاينين عندي دي تريك اخرين ما غنيتيليزيوش دابا. غندير ايه القران شميعات واللي بغيتو كما قلت لكم اي حاجه تشهيتوها ديروها. هانتوما هادو كبار تامبريماو ليا مي بون غنوريكم. هانتوما راه هادو تجي فيهم عاديه، يجيو زوينين بحال هكا. اي طبعه بغيتوها كتامبريميوها من الانترنت وكتخدموا بها، سوا كولور سوا عاديه. انا درتهم عاديين البنات حيت دونك غنخدم غير بسميتي. نبدا بها هي الاولى. غنقطع هكا، غنقطع هادي. غنحتاجو جوج، كاينين جوج دو تروك اللي غنستعملوهم. غنستعملو الاولى، الطريقه الاولى ديال كتشدي مثلا هذيك التصويره وكتقطعيها ياك، وكديروا فيها سكوتش فوق منها ياك. ابري كنستعملوا زلافه الماء كنلوحوها في داك الماء، كنخليوها حتى كترطب، وعاد كنحيدوا ليها هذيك الورق ديالها. دونك هانتوما معايا غتشوفوا باش ما نطولش عليكم البنات. غنحاول نقطع نعاود نرجع معكم. دونك لي في انا قطعتها بحال هكذا ياك. كتبان لكم مقلوب جو سي، المهم بديها ياك. غندير فوقها سكوتش، نحاولوا هذيك سكوتش تجي فوق هذيك السميه وما يكونش الهواء، فهمتوني؟ ما تخليوش الهواء فيها هكذا. راه ساهله البنات. كنقطعوا هذه النسخه اللي بقات عندنا. انا غير كندير فوق هاد الورقه حيت هذيك كنت درت واحد هذاك اللي كيلصق فوق طوابل ما تقشر ليا، والا درت فوق سكوتش غيزيد يتقشر. دونك كنخدم غير فوق هاد الورقه. صافي البنات بحال هكا. كنحاول نخوي الهواء مزيان ياك باش نقطعها. نونكادريها عاوتاني، يعني كتولي عندنا ديك سكوتش فوق الورقه.
نتوما ملي غديروها غير نيشان هذيك اللصقه فوق الورقه وكتكونوا خدامين. نورمالمون انا كان عليا نخدم في لاكوزين باش تجيني فاسيله هادشي، مي ماشي مشكل. قلت علاش لا نخدمش في بيتي. صافي بحال هكا. ها نتوما كتبان دابا ولات اللصقه فوق هذيك الورقه. شنو الطريقه اللي غندير ياك؟ ها نتوما الورقه فوق اللصقه راه كتبان كتبري. اش غندير دابا البنات؟ غنشد هاد الماء ياك وغنخوي فيها هاد الورقه هاد الورقه غنخويها في هاد الماء وغنحاول ندخلها مزيان. ها شفتوا هانتوما كتجمع. غنخليوها حتى ترطب تقريبا شي 5 دقائق بحال هكذاك، ونبدا نقشر هذيك الورقه من اللصقه وغتشوفوا كيفاش غتولي اللصقه مطبوعه فيها الكتبه. صافي سي كوم سا البنات. نخليوها دو كوتي وغنكمل هذاكشي اللي خاطر اللي انا باغا نخدم به. ايوا بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه الثانيه. دابا لي في ها نتوما صافي فريمون رطابت. غنبدا نشد ونقشر فيها بحال هكا. شفتوا هانتوما كتولي الكتبه بوحدها والاخر بوحدو. شفتوا نتبقاو غاديين معاها غير بشويه وبالخاطر راه كتحيد دغيا. صافي بحال هكا. هاد القضيه كنديروها غير باش ما يبقاش يبان لينا هذاك الورق في الشمع. دابا نوريكم واحد الطريقه اخرى اللي شديتها نيشان ديريكتومون بهذاك الورق اللي درتو بين البلاستيكات وسميتو كيبقى يبان الورق شويه كيجي شويه معيق. باغ كونطخ هادي جاتني زوينه عجبتني كثر. هانتوما البنات هذه يعني كتسمى طريقه الطبع. من بعد هذه عاد كتبغوا الا بغيتو تديروها تصبغوها من الفوق الكتبه ماشي مشكل، بغيتو تراسيوها بشي حاجه ماشي مشكل، زعما تديروها بلي زيستراس ولا شي حاجه. هذيك الساعه كل واحد شنو باغي يدير. هانتوما بحال هكا كتولي كتبه هنا كتولي شفافه. شفتوا دونك دابا غنشدها نحطها بحال نحطها فوق منديل باش غير تنشف من هذا الماء. بابخي غنوريكم كيفاش غنلصقها. بقاو معايا. دونك البنات انا صافي هنا هي نشفات عندي. غنشد غير نحاول نسونطريها تجي ما بين هنا تكون الوسط. فهمتوا؟ عاد حيت باقا غندير لها شاريه السميته وشاريه واحد شكل الحجارات غير باش نزوق ما تبقاش تبان كل كحله. دونك صافي ها هي بحال هكذا. نحاولوا نحيدوا منها الهواء ونبداو نلصقوا بحال هكا. نوريكم مزيان. شفتوا نبداو نجبدوا عاد غنشدو يا البنات باش تلصق لينا هذه مزيان حيت كتبقى بيان سور غتبقى تلعب ياك. نشدو ورقه هادشي بعدا نديرها بحال هكذا مزيان. هانتوما شفتي كيفاش كتولي تبان زوينه. باقا دابا عاديه كاين اللي كنقاش البنات عليها ولكن هذيك خاصك تكوني فريمون يديك ميسره زعما دغيا كتمشي لك مع النقاش. المهم ما علينا نبداو الطريقه حنا ساهله. بقاو معايا غنيتيليزيو دابا سوشوار هو اللي غنخدموا به. دونك غنشدو دابا هاد الورقه كما قلنا راه لصقناها حيت ديجا هي باقي فيها واحد شويه اللصقه ياك ماشي. هي باقا فيها شويه اللصقه كيفاه كتسهل علينا المأموريه. صافي غنشد نخبيها بهاد الورقه. والبنات فيز اتونسيون لايديكم حيت فريمون السوشوار كيكون سخون
والشمع تيبدا بحال كينزل شويه على يديكم. دونك حاولوا على يديداتكم. انا غنحاول كتبداو البنات تضربوا غير شي سميتو، كتبداو تضربوا غير جيت الكتبه فين كاينه، وحاولوا ما تضربوش بزاف حيت الشمع كيبدا يذوب، سي نورمال حيت سخونيه. هي لصقات عندنا ولات مطبوعه سميتو في الشمع، نخليوها شويه بين ما طلقات وغنبدا نلصق هذوك لي زيستراس وغتكون عندنا هاد الشميعه واجده. غنحيد بعدا هادو غير نقص منهم باش تولي تبان عندنا شميعه زوينه بحال هكا، واخرين نفس لي تروك. صافي يستولي. ندير على شكل وريضه، المهم نحاول نديرها نسونطريها بحال هكذا وندير هذيك الوريضه. المهم انا حاولت نجيب هادو بحال هكا في الكوغاي بحال لي كولور الاخرين. لا نشوف الوسط بحال هكا. شفتوا هكا كيلصق هكا البنات. دابا غندير العريشات هنا وهنا تجي زوينه ان شاء الله. بنات نكون هكا ساليتها، هيا لصقتهم هادو لصقتهم غير بالشمع. انا غنصور لكم ندور الكاميرا ان شاء الله باش نوريكم الريزولطا فينال. تبان لكم قاعده اعترف فريمون كيبانوا واعرين واعر. وتكون البنات هذه هي الريزولطا فينال. هانتوما هادو هما اللي كنت قلت لكم صوبتهم. شديت الوراق بالورقه ما درتش لهم اللصقه، درت لهم غير واحد البلاستيكه ما جاونيش كيما هادو ما تيبانش انها كاع كتبان انها مكتوبه فيها، هذا كيبان واحد شويه الوراق فهمتوا، ولكن واخا هكاك جاو زوينين. ما جو بريفير تديروا هاد الطريقه زوينه افيكاس كتجي احسن. المهم هادو دايره ليهم سينتا اللي جات مع هادي نفس هاد البلاطو البنات هانتوما راه بزاف انا اللي دايراه صوبته بوحدي. الطريقه راه ديجا مبارطاجيها في لي فيديو الاولين. هذا غير بلاطه الا كنتو انتريسي دخلوا ليه، راه فريمون كيجي زويون. كتحطوا فيه الحلوه تحطوا فيه بحال هكا هاد الشميعات كيجي فريمون زوين. دونك هانتوما كيجيو فنين. انا راه دايره ايه القران 3. هانتوما البنات دايره 3 الايات القران نورمالمون كنحطهم 3، وهادو حتى هما دايره منهم درت منهم دابا اليوم صوبت منهم 3. غير اسماء ديال الدار صوبتهم. دونك انا وريتكم الطريقه اللي كنخدم بها فريمون كيجيو زوينين البنات وهمويين كيجيو فنيونين. تقدروا ديروا بحال هكا تزيدوا معاهم بحال هذه شميعه. غير انا جو بريفير ديروا غير 3 بحال هكا. انا دايره ايه القران هذه غنحيدها شوفوا. دونك هذه غنيوتيليزاها بلاصه اخرى ان شاء الله في ما شامبر ان شاء الله. هانتوما يعني كيجي بلاطو زوين للديكور وغير نتوما مصيبينو كيطلع رخيص. هاد البلاطو طاوا شحال 20 درهم. السينتا نديرو 20 درهم حتى هي. المرايه 20 درهم كاع، ولكن ملي كتجيو تشريو هادشي راه كتجي كيطلع غير اكثر. دونك البنات هو هذا الفيديو ديالي، نتمنىو تقبلوا عليا. بيزوات كنبغيكم بزاف. باي باي.